عبد الرزاق عبد الواحد المتنبي الأخير الممتلئ حباً وشوقاً بالعراق، ملأ الدنيا وشغل الناس، ورحل مسجّاً في غربته يحن حنين النوق إلى بغداد. كبير على بغداد أني أعافها، وأني على أمني لديها أخافها. كبير عليها بعدما شاب مفرقي وجفت عروق القلب حتى شغافها. تتبعت للسبعين شطآن نهرها وأمواجه في الليل كيف ارتجافها. تتبعت أوجاعي ومسرى قصائدي وأيام يغني كل نفس كفافها، وأيام أهلي يملأ الغيث دارهم حياء ويسقيهم حياء جفافها. فلم أر في بغداد مهما تلبدت مواجعها عينا يهون انذرافها، ولم أر فيها فضل نفس وإن ذوت ينازعها في الضائقات انحرافها. سلام على بغداد شاخت من الأسى شناشيلها أبلامها وقفافها، وشاخت شواطئها وشاخت قبابها، وشاخت لفرط الهم حتى سلافها. فلا اكتفت بالخمر شطآن نهرها، ولا عاد في وسع الندام اكتنافها. سلام على بغداد لست بعاتب عليها، وأنا لي وروحي غلافها. فلو نسمة طافت عليها بغير ما تراح به أدمى فؤادي طوافها. وها أنا في السبعين أزمع عوفها، كبير على بغداد أني أعافها.